ملخص روايات 1984 للمؤلف جورج أورويل. رواية من الخيال السياسي للروائي الإنجليزي جورج أورويل، يتحدث فيها الكاتب عن طريقة الأنظمة القمعية في غسيل أدمغة الشعوب والسيطرة عليها وعلى أفكارها ومشاعرها. كتبت الرواية عام 1949، والعديد من الأنظمة بعدها اعتبرتها مرجعا لها. يعيش بطل الرواية وينستون في بلد يحكمه حزب شمولي يلقب قائده بالأخ الأكبر، وتوجد في ذلك البلد بذور ثورة ومقاومة بقيادة شخص اسمه جولدشتاين. تملأ صور الأخ الأكبر الشوارع والبنايات والأماكن، ويبدو فيها بشارب كثيف أسود عريض يحدق في من ينظر إليه ليشعر الجميع بأنهم تحت المراقبة. في كل بيت توجد شاشات تحتوي صور الأخ الأكبر، وهذه الشاشات تعرض بيانات الحزب وأخباره، وهي للتجسس أيضا، فكل كلمة تخرج من الناس حتى في بيوتهم يمكن رصدها من الحزب الحاكم. يقوم الحزب الحاكم على إعادة صياغة الماضي، لأنه يعتبر أن الماضي هو الذي يصنع المستقبل، وأن من يملك الحاضر يستطيع أن يصنع أو يزيف الماضي. بطل الرواية وينستون موظف في وزارة تسمى وزارة الحقيقة، وهي التي تقوم بهذه المهمة، تزييف الماضي، بحيث يتم دائما تغيير التاريخ ليظهر الحزب على أنه قوي ومعصوم لا يخطئ، فأي خائن في الحزب يحذف وجوده من التاريخ، وأي حليف تحول إلى عدو يتم تعديل التاريخ ليصبح عدوا أزليا. يقوم الحزب على إصدار معجم جديد يغير اللغة فيجعلها أضيق ليضيق الفكر من جراء ذلك، فتحذف بعض الكلمات منها مثل الحرية، ويتم تغيير معاني بعض الكلمات. موقف دقيقتي الكراهية هو موقف يجتمع فيه الناس ليشتموا الثورة والمقاومة ويلعنوهما، ويفرغ الشحنات السلبية منهم، ثم يقومون بتمجيد الأخ الأكبر. شرطة الفكر هو جهاز تابع للحزب، مهمته تتبع الناس لمعرفة أي رفض للحزب وتفكير بالمقاومة، وعقوبة ذلك التعذيب والإعدام. يسمع الناس دوما في الأخبار عن انتصارات الحزب العسكرية وعن ضبطه لخلايا الثورة والقضاء عليها. وينستون يحمل نفسية ثائرة تؤنبه على أنه يقوم بنفسه بتغيير التاريخ، ولو أتم المهمة فسوف تغيب الحقيقة عن الأجيال اللاحقة ويغيب الأمل في التغيير. يتعرف وينستون على امرأة تعمل معه تدعى جوليا، ويحبها، ويعرف أيضا أنها تحمل نفسية ثائرة، ويتوعدان كل فترة في منزل خارج العمل، مع أن المواعدة والزواج ممنوعان في تلك الدولة. يحصل وينستون من شخص ما على كتاب لجولدشتاين قائد الثورة، ويأخذه للبيت ليقرأه على حبيبته. يكشف جهاز شرطة الفكر عن ذلك ويتم اعتقالهما، وتبدأ سلسلة من التعذيب النفسي والجسدي لوينستون يكشف فيها عن كل أفكاره، ويعترف بأمور فعلها وأخرى لم يفعلها، ولكنه يحاول أن يبقي العداء لهم في داخله. بعد ذلك ينهار وينستون عندما يتم أخذه إلى الغرفة 101، وهي غرفة تعذيب حتى الموت، حيث يضعون رأسه في قفص ويقربون منه جرذانا ليأكلوا وجهه حتى الموت. عندها يصيح وينستون ويستسلم، ثم يقول: ضعوا جوليا مكاني. بعد أن يتم سحقه تماما، وبعد أن يتخلى عن إنسانيته وعن كرامته وعن عواطفه ويخون حبيبته، يتم الإفراج عنه على أنه قد تم إعادة تأهيله. وفي أحد الحوارات في الرواية يقول قيادي في الحزب لوينستون إن الذي يربط بين الثوار هو الفكر فقط، وهذا ما يجعل الوصول إليهم صعبا. يوحي ذلك للقارئ أن الحزب أنشأ التنظيم ليكشف من يحمل فكرا ثوريا ويخرج أفكاره من رأسه إلى تنظيم. أثناء التحقيق يعرف وينستون أن الذي كان يرتب له منزلا يوعد فيه حبيبته يعمل في الحزب، وأن الذي أعطاه الكتاب هو قيادي في الحزب، وأنه مشارك مع لجنة الحزب الداخلي في تأليف هذا الكتاب. بعد الإفراج عنه يلتقي وينستون مرة أخرى بحبيبته، ويعترف كل منهما للآخر أنه قد خانه.
تنتهي الرواية دون أن يظهر هل الأخ الأكبر هو شخصية حقيقية أم وهمية، وهل جولدشتاين هو قائد ثوري حقيقي أم شخصية وهمية اخترعها الحزب. وتختتم الرواية عندما يكون وينستون جالسا في مقهى ليسمع أخبار انتصارات الحزب فيفرح جدا بها، ثم تظهر صورة الأخ الأكبر فيقول له بصدق: أحبك.